أزول مرة فلان. صباح الخير عليكم. راني اسمع، راني نسيف الفارينة، تسيفيغ الفارينة ياكي بغروم استكسر سميس وليد استكسر نثناك ياكا وزري غير اش خدمة غيسن انا باش تسجل شي خدمة شط بغروم استكسر فاكي زري اش خدمة غيسن تنترى الشكار غادي نتشكر بعد دير على شي خدمة غيسن. فوالا استكسر إوزان. فوالا فوالا مثلا كفيغد صفة في كليكات اني مي يبدا يخدم مع السواكي متفكا غير فراخ نغ إلها نقدر ندير حاجة به هذا ما على باليش، قولوا لي لي يعرف. فوالا ثوا تخدم سنة تقريسين بغرو ياخد دوالي تخدم غومان قارو. فوالا استخدم شيط الملح، نديرلو شوية ملح، كل وحده كيف تحب، عينك هي ميزانك ما ديريش بزاف. وعندي زيت الزيتون تاع البلاد. فوالا نحطلو الزيت هكذا كيف كيف الزيت تاني عينك هي ميزانك ما تكتريش. انا درت واقيلا 4 مغارف هكذا، كل وحده على حسب la quantité تاعها. نخلطو تخلط هكا كيما كان القارو يكون القارو كما يقرص او من القارو ولا خبز الدار ولا كل واحد كيف يسميه. فوالا وجدت الماء دافي شوية يحماش حمان شطاح. فوالا كيف كيف يعني يعني الناس يديروا كيف يديروا المطلوع تاني. المطلوع بصح المطلوع ما يديرولوش الزيت، حتى الزيت المطلوع. هذه هي ثلاثة تجمعوا كل هذا ونولي عندكم. نزيد له شوية الماء سنوشي طبامان. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. لا عجبكم ما تنسونيش باللايكات وال partage. وثاني مرة في اللون. هذه هي روتينات تاعي اليومية هنا في لندن. كل مرة نديرو حاجة مع البرد هذا، الواحد يتشهى ياكل حاجة تاع واسمو. وباش نقولكم بلي الخبز هذا درت له العدس، طيبت العدس، ولازم ندير شوية خبز الدار. شوفوا الله يبارك كبيرة. دوك نديها ترى الفراح. فوالا شوفوا كبيرة. خرجت هاي نحطها هنا باش تشوفوا مليح. نزيد لها شوية باش ما تجينيش واسمو خشينه، ما تجيش رقيقه. هكذا هذه هي. على بالكم كي طيبي حاجة تاع يعني la soupe هادو كاع لازم الخبز الدار باش تكمل البنه. هذه مالا ان شاء الله يعجبكم الفيديو. دوك كي نكمل الطياب نوري لكم كيف خرج ليه. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، ها كبيرة ها تبارك الله. هايا هكذا من بعد نولي عندكم. ثلاثة فرح أسخدم في فلاياكا أغو نقارو نخدمس نفلو هكا سو عمود باش يدي فوق ستين نسياكي. فوالا ثوات نجا أتسب وليث طوب الشكيت شهيتكم. هيا نسا روحو تطيبو شوية خبز. هيا فرحوا ولادكم. اوكي دوك نوريه لكم كي طيب. الله يعطيكم الصحة كاع اللي شافوا الفيديو اللي قعدوا معايا حتى دوك تنمرت. الخبز تاعي تاع الدار ثاني با. بسم الله. مازالو سخون. هذا هي، هذا هو. ان شاء الله يعجبكم. يعجبكم ما تنسوناش باللايكات وال partage. وتنمرت مرة في اللون.